السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة وصفات وتدابير صفية. اليوم راح ندير لكم فلون باتيسيير ولا فلون المقاهي، يجي بزاف بنين واقتصادي. يعني راح نديرو بنص كاس تاع الزيت فقط، يعني ما فيه لا زبده لا والو. ولا كريم راح نديرها بحبه تاع البيض. يعني ولا غير هذه الوصفه كامل ما تكلفكش 10000، يعني اقل من 10000. نصحك تجربيه. اذا هنا راح نحتاج زوج كيسان تاع الفارينه. الكاس العادي هذا تاع 250 ملي. وهذه المقادير راكم شفتوا السنيوه اللي درت فيها في اول الفيديو، يعني تاع سنيوه متوسطه، ما كبيره ما صغيره. اذا زوج كيسان فارينه، نص كاس تاع الزيت، وعندي مغرف صغيره تاع الخماره الكيميائيه، ومغرف لافاني، ونحتاج مغرف تاع السكر كبيره، وليمها بالماء، يعني نجمع العجينه تاعي بالماء. هذه لاباط بغيزي ولكن بطريقه يعني بسيطه. وهذه هي السنيوه، نعاود نوريها لكم. يعني هذه لاباط راح تجيك مقرمشه، يعني تتقرمش. الا حبيتيها تجيك طريه ديري الزبده. انا درت نص كاس تاع الزيت، انتي ديري نص كاس تاع الزبده ذائبه. ما ديريهاش هكذاك يعني بلا ما تذوبيها، لاخاطش هكذاك راح ما تعرفيش الحساب سوا وما تجيكش سوا، يعني ديريها ذائبه. اذا حطيت الفارينه، مغرف كبيره تاع السكر، سكر عادي البنات، وعندي مغرف صغيره تاع الخماره ومغرف صغيره تاع لافاني. يعني نحط النواشف كامل مع بعض ونخلطهم بالملعقه، ومن بعد نحط عليهم هذاك الزيت. نعاود لكم واش درت البنات. درت زوج كيسان تاع الفارينه، عندي مغرف كبيره تاع السكر عادي، مغرف صغيره خماره كيميائيه، مغرف لافاني. نخلط كلش ونحط الزيت، وديروا قرصه تاع الملح كاضافه فقط. اذا نص كاس تاع الزيت، وهنا نخلطها ونبسسها مليح بيديا. اذا كيما قلت لكم، اللي تحب دير الزبده في بلاصه الزيت دير الزبده. وشنو لازم تذوبها وديرها ذائبه، يعني دير نص كاس هكذا باش نحافظوا على المقادير مضبوطه. دوك نبسسها هكذا، يعني حتى نشوفها تمازجت مليح، ما يولوش فيها هذوك الكويرات. ونعاود نرجع ليكم. وهاي ليك بعد ما بسستها مليح، خدمتها مليح. دوكا نليمها كما قلت لكم، راح نليمها بالماء فقط. راح نحتاج حوالي ربع كاس، يعني ربع كوب. انا هنا جبت نص كاس، وندير بشوي ونشوف، لانه كاين فارينه اللي تشرب كاين اللي ما تشربش. انا خذت معايا ربع كاس، وكل وحده وشحال قادره تاخذ معاها. يعني ولا غير وصفه سهله توجد في دقائق. يعني توجدي لاباط ومن بعد تروحي توجدي لا كريم تدخليه يطيب، يعني بالخف يوجد. واهم حاجه يجي بزاف بنين. وتقدميه يعني مع العصائر، سيختو رانا في الصيف، رانا في السخانه. تقدميه مع الجو، تقدميه في الليل، يعني مور الفطور، يعني كتحليه. ويقدم بارد، يعني نقدموه بارد، يوالم بزاف في الصيف. اذا دوك نليم العجينه، نليمها غير بيدي فقط، ما نعجنهاش. ونرجع ليكم. وهاي ليك العجينه بعد ما ليمتها، اخذت معايا ربع كاس تاع الماء. ودوكا هذه العجينه راح نديرها في بابي سيلوفان ولا في كيس بلاستيكي، ونحتفظ بها في الثلاجه. الا كانت سخانه بزاف ديريها في الفريجيدير، ولا كانت البروده خليها برا، ما عندها حاجه، يعني معليش. نخليها ترتاح. ما بيد ما نروح نوجد لا كريم تاعي. اذا نروحوا لاكريم البنات، ايضا مقاديرها سهله وبسيطه. راح نحتاج حبه بيض، 3 مغارف كبار مايزينا، ونحتاج نص ريتل حليب. نص ريتل حليب ما يعادل زوج كيسان ونص. ونحتاج نص كاس تاع سكر عادي ولا فاني. هذا واش نحتاجو في لاكريم تاعنا. اذا هنا في الكاسرونه تاعي اول حاجه نحطها الحبه تاع البيض، ونزيد عليها نص كاس تاع السكر. نص كاس. اللي يحبوا الحلو يزيدوا شويه، ولكن نص كاس راح تجيك سوا. دوكا نخلط مليح هذيك الحبه تاع البيض مع نص كاس سكر، يعني حتى تولي متجانسه مع السكر، ما يولوش فيها هذوك الحبيبات. هكذا باش لاكريم تاعنا تجينا صافيه. وهنا هاي ليك بعد ما خلطتها حتى ولا اللون تاعها شويه كلاغ. دوكا نحط الكميه تاع الحليب، نحط نصها ومن بعد نكمل النص الاخر. اذا الحليب عندي نص ريتله،
وهنا نزيد 3 مغارف كبار تاع المايزينا، نزيد لافاني ندير دوكا مغرف صغيره، وكي نطفي على لاكريم نزيد ندير لها مغرف صغيره هكذا باش تجيني لاكريم بنينه. وهنا نخلط مليح، ومن بعد نزيد الكميه اللي بقات لي تاع الحليب. يعني الحليب ما درتوش دفعه واحده، علاش؟ باش هذاك البيض يعني ما يديرليش واحد الكويرات، يعني درتو على مرتين. المهم نتوما ديروا نص ريتله تاع الحليب، تقسموها على مرتين. وهاني كملت النص اللي بقالي، ونص ريتله حليب هي 2 كيسان ونص. فوالا هنا نخلطها ونحطها فوق النار، نخليها حتى تثقل شويه. اذا بعد ما حطيت لاكريم تاعي على النار طيب، دوكا نحل هذيك العجينه ونوجدها هكذا باش كي توجد لي لاكريم باتيسير على العجينه تكون واجده في القالب، نفرخها مباشره وندخلها الطيب. دوكا نحلها بالحلال مخشينه مرقيقه، يعني كيما لاباط تاع لي تارت عادي. وهنا البنات الا جاتكم العجينه يعني اكثر من سنيوه معليش، يعني الا بقات لكم يعني لي شوت معليش ديروهم في قوالب صغيره، يعني ماشي شرط ديري هذه العجينه كامله في سنيوه ومن بعد تجيك خشينه وما تجيكش مليحه. شوفوا هذه هي يعني مرقيقه مخشينه، لانه ديجا رانا دايرين لها مغرف صغيره تاع الخماره. فوالا ترفديها وتحطيها هكذا في السنيوه، ومن الجوانب بتهبطيها شويه وتنحي هذوك البقايا، وتعاودي تخدميهم يعني في قوالب صغار. كما قلت لكم ماشي شرط العجينه كامله ديريها في السنيوه تاعك، لانه كاين الاخوات اللي يديروا كامل العجينه في السنيوه ومن بعد تجيهم خشيه وتجيهم معجنه. فوالا اذا ما عندكش سنيوه كبيره ديري في قوالب صغار. وهنا نثقبها بالفرشيطه. هنا لازم تثقبوها البنات، لانه لو كان ما تثقبوهاش راح تطلع، لانه فيها الخماره تطلع وما تجيش مليحه. اذا هذا لاباط اللي بقات لي نديرها في كيس نخليها ترتاح ونعاود نشكلها بنفس الطريقه. ونروحوا للاكريم تاعنا اللي حطيتها فوق النار، درتها على نار هادئه مع التحريك المستمر. هنا من الاحسن تخلطوها بملعقه خشبيه، واذا ما عندكش خلطيها بالفوي عادي، وديريها على نار متوسطه يعني خفيفه، ما تزيديلهاش بزاف. كي تشوفيها بدات تثقل بقاي تخلطي فيها، يعني تكون شاده روحها، ما تكونش ناشفه وما تكونش خفيفه، يعني في الوسط. يعني تقدري تفرغيها في القوالب. من بعد راح تكمل الطيابه تاعها داخل الفرن. اذا انا نخليها تثقل شويه ونروح نفرغها في القوالب. هنا هايديك بعد ما ثقلت، يعني هذه راح تكمل طيابها في الفرن، يعني تكون سائله وفي نفس الوقت شويه ثقيله. نفرغها في ليمول تاوعي. اذا نفرغ لاكريم تاعي في القوالب، وفي نفس الوقت راني شاعله الفرن راهو يسخن، شعلته من الفوق ومن التحت على نار متوسطه، يعني هذا الفلون يطيب من الفوق ومن التحت على مره. نعمر القوالب وما تعمروهمش بزاف يعني حتى للفوق، لانه لاكريم راهو فيها البيض وراح تتنفخ، يعني خلوا شويه فراغ، شويه اسباس، يعني باش تطلع هذاك الفلون يطلع. فوالا دوك ندخلوه يطيب، يعني راح ياخذ معك 21 دقيقه حتى نص ساعه. وبعد ما يطيب نوريه لكم. اذا ندخلو للفرن ونرجع. وهاوليك لو فلون باتيسير تاعي بعد ما طاب، يعني تحمر وخذا لون بزاف شباب. هنا فقط الطياب تاعو شويه صعيب البنات، كي تدخلوه نتوما شالولو من الفوق ومن التحت وديروه في الوسط، خلوه يطيب. كي تشوفوا هذه الحواف تاع العجينه تحمرت شويه، طفوا له النار من التحت وهبطوه لتحت كامل وخلوه من الفوق شاعل. يعني غير تشوفوا لي كوتي تاع العجينه بداو يتحمروا، طفوا له من التحت وخلوه شاعل من الفوق، لانه غير يتحمروا لي كوتي معناتها طاب من التحت، وخلوا الفوقاني شاعل. يعني مام تحمر لك هذاك العجين ولا كريم قعدت هكاك يعني بيضه ما تحمرتش، خليه يعني ما تخافيش ماهوش راح يتحرق، خليه يشعليلو من الفوق حتى يتحمر بهذا الشكل. وهنا كلمسه اخيره درت له، ديروا له ناباج ولا لا جولي، لا ما عندكش ديري له حسيله، انا درت له الحسيله العاديه يعني باش تعطيه منظر شباب، منظر لامع كيما اللي يتباع برا. اذا هاوليك الفلون باتيسير تاعي بعد ما قسمته خليته برد مليح، يعني ولا غير يجي يذوب في الفم.
وهذيك العجينه في الاول تكون مقرمشه ومن بعد تولي طريه، يعني ما درناها غير بالزيت وتجي بزاف طريه. وهذيك لا كريم هاكو تشوفوا راهي شاده روحها، يعني ماهيش تسيل وحدها وماهيش يابسه. هذيك هي نص نص. ننصحكم تجربوه البنات، واذا عجبكم ما تنسوش تخلوا لي جيم واشتراك، والى اللقاء.